السلام عليكم، صباح ال bonjour، كيف حالكم les DZ؟ J'espère que راكم غاية في صحة جيدة. مباشرة من مدينة وهران وبالضبط ب Place d'Armes، رانا دايرين ماكسويل برامين قهوة تاعكم تاع شت نصر الدين طويل، راكم تشوفوها وهنا في la vidéo على اليسرى. Ancien في ديك la période تاع حسني، ancien organisateur تاع les spectacles في مدينة وهران وفي الغرب الجزائري، vrai artiste، les anciens vrai ولد وهران. كنت داير قهوة راني نشوف فيه غادي يخرج في la vidéo. المهم كي نجي غادي دوك نطلبوا منه الاذن، غادي نقول له كنت نفيلمي c'est vrai كنت ندير في la vidéo، غادي ندير la vidéo هكاك en différé كيما هكاك، دورت راسي لقيته يتقهوى. هذه هي. Bon، j'espère que راكم غاية les DZ، نسلموا عليكم كاع. واليوم الجو ذاك الحال هذاك البارح واليوم حال ذاك تاع التراب اللي يغم حي ذاك الحال اللي تضايق منه. Bon، هذه هي الحية كاع اللي تجي من عند ربي مليحة. نسلموا عليكم كاع ونقول لكم نديكم نبارطاجي معكم شوية تاع الفيديو، مانيش عارف راني بين وبين بين نسابي والوالدين. هذه هي. السلام عليكم. يا oui oui، هذه في خاطركم. ماكسويل، يحيى الماكسويل بالغيبيه.